السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، حياكم الله أينما كنتم، ونشرة جديدة من نشرات أخبار نادي الزمالك. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد. معانا كل جديد بيخص نادي الزمالك كل يوم بمشيئة الله. تابعونا. نادي الزمالك بيحسم رسميا موقف شيكابالا. كشفت مصادر من داخل نادي الزمالك إن إدارة النادي قامت بالتوقيع على العقد الثلاثي الخاص بإعارة اللاعب إلى نادي أبلون اليوناني، وعلمنا إن إدارة الزمالك قررت التوقيع على هذا العقد الثلاثي لتغلق تلك الصفحة ويتم إعارة اللاعب رسميا إلى النادي اليوناني. الزمالك كان سبق ورحب بإعارة اللاعب إلى النادي اليوناني، وبناء على ذلك أرسل النادي اليوناني العقد الثلاثي الذي وقع عليه اللاعب، وتبقى توقيع نادي الزمالك الذي كان يأمل في وصول عرض مناسب للاعب، إلا أن هذا لم يحدث، وبالتالي تم التوقيع من جانب نادي الزمالك وتمت إعارة شيكابالا رسميا إلى نادي أبلون اليوناني لمدة موسم واحد. وفي نفس السياق، أمير مرتضى منصور المشرف العام على فريق الكرة بنادي الزمالك بيؤكد عبر تصريحات رسمية إن شيكابالا سيوقع على عقود تمديد جديدة للزمالك على بياض. بيأتي هذا عقب توقيع نادي الزمالك على عقد إعارة اللاعب الثلاثي ليغلق نادي الزمالك صفحة اللاعب نهائيا عقب تواجده في قائمة الانتظار للفريق خلال الموسم الحالي. جلسة بين مرتضى منصور ومحمود كهربا بحضور كريستيان جروس. جلسة تمت بين مرتضى منصور رئيس مجلس إدارة نادي الزمالك وبين اللاعب محمود كهربا صانع ألعاب الفريق بحضور السويسري كريستيان جروس المدير الفني للزمالك، وذلك للكلام عن تعديل عقد اللاعب مع الزمالك وجعله من العقود الأغلى في فريق الزمالك، خاصة عقب إجادة محمود كهربا في المباريات الثلاثة للفريق خلال هذا الموسم. اللاعب ظهر بشكل جيد خلال لقاءات الزمالك الأخيرة، جعلت السويسري كريستيان جروس المدير الفني للزمالك بيعتمد عليه أساسيا في الفريق. بترغب إدارة الزمالك في تعديل عقد اللاعب حتى يثبت أركانه في الفريق وتبعد عنه أي تفكير بالخروج للاحتراف خارج نادي الزمالك. تقارير إعلامية سعودية بتلمح إلى اقتراب الزمالك من عمر السومة. بعض التقارير الصحفية السعودية بتؤكد على اقتراب السوري عمر السومة مهاجم المنتخب السوري ونادي أهل جدة السعودي من نادي الزمالك. أشارت بعض الصحف السعودية أن السويسري كريستيان جروس المدير الفني للزمالك طلب بضرورة التعاقد مع عمر السومة، حيث أنه بيعرف إمكانيات هذا اللاعب جيدا منذ أن كان مديرا فنيا لنادي أهل جدة السعودي. كشفت الصحف السعودية أن عمر السومة قد ينتقل إلى نادي الزمالك في يناير القادم ليحل محل محمود كهربا اللي توقعت الصحف السعودية احترافه في يناير. تركي آل الشيخ رئيس هيئة الرياضة السعودية كان أشار إلى نيته دعم الزمالك بصفقة قوية خلال يناير القادم، ما يدعم كفة عمر السومة أنه ستتم إعارته لموسم واحد وسيتم قيده كمحلي، وبالتالي لن يؤثر على أي لاعب من قائمة الأجانب الحالية. عبد الله جمعة وإصابة جديدة في تدريبات الزمالك. في ضوء متابعتنا لأبرز أحداث مران الزمالك الأخير، علمنا أن اللاعب عبد الله جمعة لاعب الزمالك اشتكى من شد خفيف في العضلة الخلفية أثناء مران الزمالك الأخير، مما استجوب خضوعه لتدريبات تأهيلية مع الثنائي أيمن حفني ومصطفى فتحي اللي قام بنفس التدريبات بسبب إصابتهم. بيواصل الزمالك مرانه بشكل طبيعي على ملعب النادي استعدادا للقاء المقصة في الدوري، ووسط شكوك بعدم لحاق الثنائي فتحي وحفني بهذه المباراة. 3 إجراءات عاجلة من كريستيان جروس استعدادا للقاء مصر المقصة. السويسري كريستيان جروس المدير الفني للزمالك بدأ في اتخاذ إجراءاته العاجلة استعدادا لمباراة مصر المقاصة في الجولة الثالثة من بطولة الدوري العام، المباراة المقرر لها يوم الخميس القادم. بياتي هذا عقب التعادل السلبي الأخير أمام القادسية الكويتي في البطولة العربية، ورغبة كريستيان جروس في محو آثار هذا التعادل سريعا. لذلك بيحرص كريستيان جروس على اتخاذ 3 إجراءات عاجلة. أول هذه الإجراءات هو دراسة مصر المقاصة جيدا وجمع أكبر عدد من التسجيلات للفريق الفيومي من أجل التعرف عليه ودراسته بالشكل الكافي ووضع الخطة المناسبة للمباراة. ثاني الإجراءات اللي اتخذها كريستيان جروس بالنسبة لمباراة مصر المقاصة هو فرض سياق قوي من السرية على لاعبي الزمالك من أجل التركيز الكامل لمنع خروج أو دخول أي أخبار قد تشتت ذهن اللاعبين.
ثالث هذه الإجراءات اللي اتخذها كريستيان جروس هو تجميع تقارير عن اللاعبين المستبعدين مؤخرا لتحديد إمكانية الاستفادة من أحدهم خلال اللقاء، سواء كان هذا الاستبعاد فني أو بسبب الإصابة. أمير مرتضى منصور وحقيقة تمرد حمدي النقاز. أمير مرتضى منصور المشرف العام على فريق الكرة بنادي الزمالك بيكشف حقيقة سبب تغيب حمدي النقاز عن مباراة الزمالك وحقيقة ما أشيع عن غضب اللاعب من الاستبعاد، حيث نفى أمير مرتضى عبر تصريحات إذاعية كل ما أشيع عن تمرد أو غضب من اللاعب بسبب عدم مشاركته في مباراة الزمالك الأخيرة. كشف أمير مرتضى أن حمدي النقاز ليس غاضبا من عدم المشاركة، وإنما اللاعب مصاب بالفعل كما صرح من قبل الجهاز الفني أو كما صرح اللاعب نفسه. حمدي النقاز كان شارك في أول لقاء للزمالك في بطولة الدوري أمام بتروجيت، ثم غاب عن لقائي الاتحاد في الدوري والقادسية في البطولة العربية، وسيعود اللاعب إلى حسابات الجهاز الفني من جديد خلال لقاء مصر المقصة يوم الخميس القادم في بطولة الدوري العام. تغييرات منتظرة خلال تشكيل الزمالك الفترة القادمة. مصادر من داخل الجهاز الفني للزمالك بتؤكد على تغييرات منتظرة في تشكيل الزمالك عقب التعادل السلبي أمام القادسية الكويتي في البطولة العربية، حيث ربما يشهد تشكيل الزمالك الفترة القادمة تواجد اللاعب عمر السعيد في هجوم الزمالك عقب تألقه وديا ولم تسنح له الفرصة للظهور أمام القادسية. أيضا ربما يظهر اللاعب فرجاني ساسي في منتصف الملعب للاستفادة من خبراته عقب نزوله في الدقائق الأخيرة من لقاء القادسية، بالإضافة لاحتمالية الاعتماد على اللاعب حميد حداد في هجوم الزمالك الفترة القادمة، وذلك ضمن عدة تعديلات لزيادة الفعالية الهجومية لنادي الزمالك. الجهاز الفني للزمالك بيطمئن على الجبهة اليمنى. في ضوء متابعتنا لأحداث مران الزمالك الأخير، حازم إمام ظهير أيمن الزمالك بيخوض المران كاملا بشكل طبيعي، وذلك عقب خروجه مصابا بشد في العضلة الخلفية خلال لقاء القادسية الكويتي بالبطولة العربية. بينما خاض التونسي حمدي النقاز الظهير الأيمن لنادي الزمالك المران بشكل طبيعي أيضا، وعاد للتدريبات الجماعية بعد أن كان يعاني من كدمة في قدمه اليسرى. الجهاز الفني للزمالك بقيادة كريستيان جروس كان لديه تخوف من إصابة الثنائي وفراغ الجبهة اليمنى خلال لقاء المقصة القادم عقب إصابة الثنائي الأخيرة، مما شكل صداعا للجهاز الفني، لكن تواجد الثنائي في مران الفريق الأخير أرسل رسالة طمأنينة بعض الشيء إلى الجهاز الفني من هذا الجانب، واقترب صداع الجبهة اليمنى من الحل. أحمد رفعت بيصر على التدريب مع الناشئين. الجهاز الإداري بنادي الزمالك بيتفاجأ بطلب من أحمد رفعت صانع ألعاب الفريق بخوض التدريبات مع فريق الناشئين. بيأتي هذا الطلب من أحمد رفعت من أجل الحفاظ على مستواه، خاصة وأنه قريب من الرحيل لأحد الأندية الخارجية عقب وضعه على قوائم الانتظار. ورغم محاولات الجهاز الإداري للزمالك في إقناع اللاعب بالتدريب مع الفريق الأول أو الانتظار حتى يحضر رئيس الزمالك، إلا أن اللاعب تمسك بالتدريب مع الناشئين، حيث أن اللاعب متواجد على قوائم الانتظار ويرى أنه لو تدرب مع الفريق الأول لن ينال اهتمام من الجهاز الفني، وهذا متوقع لأنه خارج الحسابات. بيترقب أحمد رفعت في الفترة القادمة وصول عرض خارجي له لتفعيله وحسمه حتى يلحق بالموسم الجديد عبر بوابة الدوريات الخارجية. بناء على رغبة كريستيان جروس، الزمالك بيفسخ هذا التعاقد رسميا. كشفت مصادر من داخل نادي الزمالك أن إدارة الزمالك قررت فسخ التعاقد مع الشركة التي كانت تحلل المباريات فنيا للزمالك، وذلك بناء على رغبة من الجهاز الفني الحالي للفريق بقيادة السويسري كريستيان جروس، اللي طلب ذلك من الإدارة من خلال خطاب رسمي. نادي الزمالك كان تعاقد مع شركة متخصصة في تحليل أداء الزمالك خلال المباريات المختلفة وتحليل أداء كل اللاعبين بالإضافة لتحليل المنافسين أيضا، وكان ذلك خلال الموسم الماضي خلال ولاية المدرب الأسبق نيبوشا. وبناء على رغبة كريستيان جروس، أرسلت إدارة نادي الزمالك إنذارا للشركة لإخطارهم برغبة الزمالك في فسخ التعاقد معهم نهائيا بالتراضي. مرتضى منصور بيسأل كريستيان جروس لماذا لم نفز على القادسية، ونادي الزمالك بيحدد راتب مصطفى فتحي. مرتضى منصور رئيس مجلس إدارة نادي الزمالك بعد عقد جلسة مع المدير الفني لفريق كريستيان جروس، طلب مرتضى منصور رئيس النادي تفسيرا من كريستيان جروس عن أسباب عدم الفوز على القادسية الكويتي في ذهاب دور ال 32 من البطولة العربية.
مرتضى منصور طلب توضيح عن سبب النتيجة ولماذا لم يحقق الزمالك الفوز خلال هذه المباراة، مشددا في الوقت نفسه لكريستيان جروس على أن المجلس الإدارة بيدعم الفريق بكل قوة خلال الفترة المقبلة. أكد مرتضى منصور لكريستيان جروس خلال الجلسة على منح المدير الفني كافة الصلاحيات دون تدخلا في عمله. وفي سياق مختلف، مجلس إدارة نادي الزمالك بيحدد مبلغ 3 مليون جنيه راتبا سنويا لمصطفى فتحي صانع ألعاب الفريق بعد توقيع اللاعب عقود جديدة مع الزمالك قبل ساعات قليلة من انطلاق الموسم الحالي. مصطفى فتحي كان جدد تعاقده مع نادي الزمالك ل4 سنوات قادمة قبل بداية الموسم لينتهي ملف رحيل اللاعب نهائيا عن الفريق خلال الفترة الحالية. كريستيان جروس وتدريب اللاعبين على الضربات الثابتة. السويسري كريستيان جروس المدير الفني لنادي الزمالك بيحرص خلال المران الأخير على تدريب اللاعبين على استخدام سلاح الضربات الثابتة، حيث يرغب كريستيان جروس في استغلال هذا السلاح من أجل الوصول إلى مرمى المنافسين خلال اللقاءات القادمة في ظل بحثه عن حلول لاستغلال الفرص التي تتاح للزمالك. بيأتي ذلك ضمن خطة كريستيان جروس لعلاج حالات الفشل التهديفي التي تصيب اللاعبين فجأة رغم وصولهم الكثير للمرمى، وهو ما ظهر بوضوح خلال لقاء القادسية في البطولة العربية واللي انتهت بالتعادل السلبي. كما لاحظ كريستيان جروس أيضا أنه رغم تواجد عدد من اللاعبين الذين يجيدون الضربات الثابتة وضربات الرأس إلا أن ذلك لم يتم استغلاله على الوجه الأمثل. أحمد مدبولي بيفكر في الإعارة إذا ظل خارج حسابات جروس. تفكير اللاعب أحمد مدبولي صانع ألعاب الزمالك أصبح هو الخروج إعارة من نادي الزمالك خلال يناير القادم، وذلك إذا استمر اللاعب خارج حسابات الجهاز الفني بقيادة السويسري كريستيان جروس، حيث أن اللاعب لم يشترك نهائيا حتى الآن في أي لقاء رسمي ولم يدخل قائمة الزمالك. بيسود تفكير داخل نادي الزمالك أنه إذا تقرر ذلك يكون عن طريق الإعارة لعدم رغبة الزمالك فقدان لاعب مهاري بإمكانيات أحمد مدبولي، ولكن كثرة اللاعبين في مركزه أجبرت جروس على الخروج من هذه الحسابات حاليا، فربما الأمور تتغير المباريات القادمة ويعود اللاعب من جديد في حسابات الجهاز الفني. محمود كهربا في موقف إنساني نبيل. مصادر مقربة من اللاعب محمود كهربا صانع ألعاب نادي الزمالك كشفت عن موقف إنساني للاعب، حيث ينوي محمود كهربا زيارة طفل مريض بمرض السرطان. نشر فيديو له بيقول فيه إنه بيتمنى رؤية لاعبي الزمالك خاصة للاعب كهربا. رأى كهربا الفيديو وقرر على الفور زيارة اللاعب خلال ساعات قليلة قادمة ليلبي تلك الدعوة الإنسانية. علمنا أن وكيل اللاعب أحمد يحيى نقل الفيديو الذي به رغبة الطفل إلى محمود كهربا اللي وافق على الفور، وتم التواصل مع أسرة الطفل لترتيب الزيارة. أمير مرتضى وآخر تطورات أزمة معروف يوسف. أمير مرتضى منصور المشرف العام على فريق الكرة بالنادي بيكشف عن آخر تطورات الموقف الحالي للاعب معروف يوسف لاعب خط وسط الزمالك، حيث أكد أمير مرتضى أن اللاعب حاليا مقيد على قوائم الانتظار، وفي حالة تلقيه أي عرض مناسب ستوافق الإدارة على الفور. اتكلم أمير مرتضى أنه تم عرض عدة أمور على اللاعب من بينها الجنسية المصرية، وأن اللاعب كان مرحب في البداية إلى أنه تراجع مجددا. تابع أمير مرتضى في تصريحاته أن وكيل اللاعب خدعه وأبلغه أن قائمة الانتظار غير قانونية ويمكنه الرحيل فور وضعه بها، وهو غير صحيح. واتكلم أمير مرتضى أن معروف إذا لم يحسم أمره سيعتبر خارج الحسابات. بيذكر أن نادي الزمالك كان تم الاستقرار على رحيل معروف يوسف عقب التعاقد مع التونسي فرجاني ساسي. وكانت دي نشرتنا، نشرة أخبار نادي الزمالك اليوم. في نهاية النشرة لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد. كل الشكر والتقدير للناس اللي بتدعمنا الفترة الماضية باشتراكات في القناة، بإعجابات على الفيديوهات، بتعليقات على الفيديوهات، وإن شاء الله نكون عند حسن ظن حضراتكم الفترة القادمة. معانا كل جديد بيخص نادي الزمالك كل يوم بمشيئة الله، فنرجو أن تتابعونا. شاركنا برأيك وتعليقك أسفل الفيديو، بنسعد بجميع التعليقات وبنتابع كل التعليقات. وشارك النشرة لو حابب مع أصدقائك على الفيسبوك، على تويتر، على جوجل بلس، على واتساب، على تليجرام، على أي صفحة من صفحات التواصل الاجتماعي أو أي برنامج من برامج التواصل الاجتماعي. وفي نهاية النشرة سعدت بمتابعة حضراتكم، وفي أمان الله.